Assalamu alaikum, Azul Fillawan, Matahallir, bonjour les amis, bonjour les abonnés et bonjour aux gens de passage qui regardent cette petite vidéo matinale. Donc, je vais vous comme la petite vidéo هذه الصباح. نقصروا على يعني les dernières nouvelles اللي راهم يوصلوا de part et d'autre من بلادنا. Donc, الحاجة الجديد كما قلت لكم في la vidéo précédente ما كاش حاجة جديدة كبيرة. Si ce n'est Rami Hadro, prochainement la remise au public de Club des Pins, Moretti, il y a l'accès le chap. من هذه يعني من بين الأشياء اللي حتصرا كاين beaucoup de choses صراو depuis يعني une petite semaine ولا depuis quelque temps يعني من بينها اللي غديري اللي دخل الحبس من بينها Rachid Nekaz qui est appelé par la justice, on ne sait pas pourquoi. من بينها واسمه المجاهد بورقعة اللي راهو الله أعلم sous contrôle judiciaire ولا يعني il a été convoqué pour être entendu في بن عكنون. يعني أنا سمعوا غير أشياء من هذا القبيل هادو. Donc أنا على بالكم ma position vis-à-vis par exemple de Rachid Nekaz ولا vis-à-vis de Gdiri. شخصيا انا قلتها يعني قصرنا ديجا على غديري il y a quelques mois de ça. Rachid Nekaz كيف يعني j'ai discuté, j'ai fait des vidéos, j'ai traité du sujet هذا. قلت لكم malgré que الانسان يعني راهو يعني dans certains fondamentaux ولا certains principes ما رانيش داكور انا شخصيا مع رشيد نكاز راكم تعرفوا عليه par rapport à l'utilisation تاعو يعني استعمل العاطفة واستعمل واحد un mode opératoire مع les Algériens اللي كانوا يعني عبالكم الناس qu'ils avaient besoin de gens à leur écoute, de politiciens يعني qui leur promettent des belles choses ومنا رشيد نكاس استغل هذيك كما يقول لكم لو فيد هذاك اللي ما كانوش الرجال السياسيين يديروه استغل mais يقولكم le manque d'affection politique si on peut dire ça يعني كان الشعب مهمش les politiciens n'allaient pas au contact ou quand ils allaient au contact ça se terminait كيما بعد المقولات الشهيرة تاع quelques والي ولا quelques hommes politiques في الجزائر هذيك تاع نكتبوا في العلم الله غالب كيما قالها بوتفليقة راكم تشوفوا بعد شفتوا quelques interventions de quelques préfets يعني où c'était tellement médiocre وين ريبونداو الشعب بواحد الطريقه يعني stupide complètement stupide. Donc رشيد نكاز ركب في لافاغ هذه يعني de manque de communication où il a pu attirer يعني une partie de la population qui est acquise à sa cause. Donc انا راني ضده بوليتيكمون في بعض المواقف ولكن ما رانيش يعني pour كيما يقول لكم une incarcération ولا يعني الشرع يعني تلحقوا حتى لا جوستيس ça marche يعني la liberté d'expression الناس هادوما كاع كسوا غديري كسوا نكاز كسوا ناس واحد اخرين اذا رانا حابين نبنيو بلاد جديده ونبنيو بلاد افيك دي باز سوليد وسن لازم الانسان الناس تخليوها تهضر كيلكو سوا لور بور يعني الانسان يكون كويرون les deux mondes تاعو les deux mondes تاعنا رانا عايشين في واحد كيما يقول لكم في واحد une décennie charnière on va passer à autre chose العالم هو يتغير le totalitarisme ولا العقليه هذيك تاع تهضر يدخل ولا تهضر الشراب باسكو تاع كيما يقول لكم تاع utiliser la parole لازم ندوزو حاجه واحده اخرى حبابنا خصنا ندوزو حاجه واحده اخرى. انا قلت لكم رشيد نكاز ما رانيش داكور مع سيغتان زيدي تاعو ما رانيش داكور مع لي غديري بارابور ا سيغتان زيدي ولا الناس السياسيين واحد اخرين بصح ما نلحقوش للحبس ما نلحقوش الحبس على غديري ولا تديوها الحبس رشيد نكاز ولا تكونفوكيو سور كال باز راكم فاهميني sur quelle base c'est-à-dire c'est dans le principe الناس كاع بكل اطيافها par de tous يعني de tout bord ont droit de s'exprimer خاوتي même الناس اللي ما راناش داكور معاهم ont droit de s'exprimer. حنايا كيفاش نحاربوهم هاد الناس نحاربوهم مثلا par argument نجيبوا دي زارغومون نجيبوا لهم دوسيات صحاح
نهضروا يعني avec des choses اللي قالوهم ou maintenant ils ont changé. Par exemple David تقدر تقول له tiens ce que tu disais في واحد الوقت و maintenant tu dis ça. راكم فاهميني؟ c'est-à-dire خدمه نحاربوهم سياسيا و idéologiquement par le biais de contre-communication. ماشي الحبس يعني السياسه اللي رانا رايحين لها تاع يعني tout le monde en prison هذه ماهيش خدمه، هذه ماهيش خدمه خاوتنا. داكور ماهيش خدمه. كاين اليات واحد اخرين même dans la justice algérienne qui a malheureusement des carences comme toutes les justices تاع le Nord-Afrique ou le monde musulman. ما عندناش des justices parfaites ou de toute façon dans le monde entier ما كاش une justice parfaite. des fois الانسان dans les plus grandes démocraties les plus grands pays où il y a la liberté d'expression كاين des fois قوانين تلقاهم un petit peu ما يسمحوش لفئة من الناس ما تهضر ولا tu peux pas parler de tout. دائما tu es bridé un petit peu. ça marche حنا بلادنا يعني elle n'est pas en reste بصح بهذه الطريقة هذه تاع غريغ ديري n'a pas voulu retirer par exemple sa candidature ولا نكاز جبد دوسيات ولا جو سي با هضر عليه تروح tu le convoques والحبسوا من الناس. c'est infondé يعني c'est infondé. ça marche خالتي. ou كيما يقول لكم par rapport le 9 l'état d'exception qui va être instauré d'office كيما قلت لكم dans certaines de mes vidéos. الناس اللي راهم يهضروا على المنجل والقايد صالح il va réformer ou mettre le pays en marche يعني sur des rails solides économiques parce que دوك هذيك رانا نهضروا على une urgence économique. هذه انا نعطيكم une réponse c'est impossible. ما كاش جيش في العالم ولا نظام عسكري في العالم à apporter des solutions politiques et économiques. مستحيل. داكور الخدمه تاع الجيش en temps de crise ou là en temps de guerre يعني كيما يقول لكم كيفاش نفهمكم faire le boulot au niveau sécuritaire. هذه خدمتهم في اطار الامن. تخرج له تبدا تهضر معاه اقتصاد، تبدا تهضر معاه انفستيسمون، تبدا تهضر معاه بنك، تبدا تهضر معاه كريدي بانكير، تبدا تهضر معاه يعني كيما يقول لكم probabilité statistique économique ولا با يفهموا فيها الترن. داكور وعلاه باسكو ميم ان بودجي ميليتير 1 مليار تبعوني ميم بودجي ميليتير 1 مليار واش يستعملوه؟ ما يستعملوه من باب لا كونطابيليتي. داكور عندهم دي un organisme financier au sein des armées واش يدير دو لا كونطا. قالوا لنا صا هاو البوزوان تاعنا يصرفوا هذوك الدراهم pour les besoins تاعهم يجير ان بودجي. بصح كي تولي في تسيير بلاد يعني بلاد فيها دي بنك فيها دي énormément d'institutions d'accord اللي نورمالمون سي كو-ديريجي. الجيش في بلاصتو عنده l'institution تاعو، لي بنك عندهم بلاصتهم، كيما يقول لكم لي انستيتيوشن تاع البوفوار البارلمون شي هذا لا بريزيدونس عندها البوفوار تاعها ولي بريروغاتيف تاعها. سيتادير الجيش ما نابورت با دو سوليسيون بوليتيك ولا ايكونوميك. هذه من المستحيلات السبع. ما وعلاه بوغ لا سامبل يونيك ريزون ماشي خدمته. سي كوم سي تحكموا درك هذيك. نعطي لكم ان اكزومبل. تحكموا درك هذيك باغ اكزومبل le staff le ministère de l'économie dans un pays, les économistes, l'armée par exemple algérienne ou l'armée américaine ou là واش تحبوا قال هاكم سيروا l'armée. ما يقدروش يسيروا l'armée parce que ما يعرفوش le besoin تاع le petit militaire au front واش يسحق. ما يعرفوش ce que ça veut dire admettons ne pas dormir pendant 72 heures ou تكون في le front. Par exemple, la logistique militaire qui est spécifique, d'accord, il y a un génie, aucune base qui régit le fonctionnement d'une armée. كل واحد في بلاصتو. l'armée بلاصتها قلت لكم في الحدود والكازيرنات. ça marche. القايد صالح هاد لا سيتوياسيون اللي رانا فيها اكطوالمون نقولوا يا سيدي معليش ها هو الانترلوكوتور اللي يعني اللي بقى لنا
va dire solide, tu as une institution للشعب داير فيها confiance. مانيش نحكي على l'état-major, نحكي على l'armée algérienne. كاين ناس قالوا لي l'armée c'est un fil rouge. Effectivement l'armée c'est un fil rouge. بصح l'armée, الجيش الوطني الشعبي, d'accord, القيادة تاعو c'est autre chose. ماشي fil rouge. Elle est critiquable, on peut la critiquer, ou on aspire à la réformer, ou on aspire à ce qu'elle fonctionne mieux, d'accord, avec des personnes jeunes. Des personnes jeunes. حنا الجيش تاعنا سمعتوا هيك pratiquement 1 million d'hommes. هاد les hommes هادوما الرجال هادوما sont très très jeunes. Ils sont jeunes. Ça marche. القايد صالح هاو عنده 79 ولا 80 بريزومي. كاين ناس قالوا لي نو سي با سون اج بريزومي. القايد صالح ما زادش في لا كلينيك دو روندو، ما زادش في كلينيك، زاد في الدار سيغمون. و 1900 مانيش عارف شحال 40 كالك. داكوغ. دونك اذا راهم ديكلاري ب 79 ولا 80 دونك سيغمون عنده 84 ولا 83 ولا 85. في هذاك الوقت الناس كان كيزيد عندهم يعني نوفو ني، سورتو الناس اللي كانوا يسكنوا في يعني لوان دي فيل مساكن يفاغي على اوكوباسيون. كيكون عنده وقت ولا يهبط للمدينه لافيل كيما يقولوا زمان، يهبط بور شغل ولا عنده حاجه، يبروفيتي دو لوكازيون بور الي ديكلاري لا نيسونس هذيك. دي فوا تصرا عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين من بعد. داكوغ. الناس اللي زادوا كاع او ماجوريتي تقدر تقولوا ماجوريتي في لي زاني 40 لي زاني 30 كاع بريزومي. ابار لي زيبر سيتادان، ستادير اللي كانوا زايدين في وسط السلطنه، زادوا في دي كلينيك ولا دي زوبيتو، ولا زادوا في قلب وهران، ولا زادوا في قلب الجزائر، ولا قلب عنابه. يعني فريمون لي غروند فيل الجيريان لي ايبر سيتادان اللي كانوا غار. لا ماجوريتي تاع الناس كانوا غورو في هذاك الوقت. دونك القايد سيغمون عنده بلوس دو 80 ans اي بوكو بلوس. نعطيكم ندير لكم اون استيماسيون بالك 83 ans à peu près. sûrement. Donc 83 ans, ما تقدرش ستبعوني bien. Tu apportes des solutions, تجيب حلول، وما تقدرش كما يقول لكم تكون un interlocuteur qui va كما يقول لكم mettre يجيب حلول des jeunes. Ce n'est pas possible. راهو الشوك جينيراسيون مستحيل. الانسان هذا ما يقدرش يجيب ريبونس كونكريت ولا يجيب لنا حلول بمنطق جديد افيك اون فيزيون نوف. رانا في 2019 رايحين للحقبه تاع 2020. هو انسان يعني الجيل تاعو الصغر تاعو كان في وقت الثوره، يجيب لك حل 2.0 يعني في وقت الانترنت ووقت السرعه ووقت راكم على بالكم العولمه ولا جلوباليزاسيون لا موندياليزاسيون ولو نوفو ديزوردر مونديال وشاو صاير درك هذيك. ستادير الناس هادو ne sont pas en adéquation avec leur époque. Ce n'est pas possible. Je ne sais pas l'âge تاع en général تاع les abonnés sur cette chaîne. شوفها غير في روحك نتايا. دي فوا تشوف انا عندي j'ai moins de 50 ans شخصيا. دي فوا ولادي mes propres enfants نشوفهم يديروا واحد لي تروك تاع وقتهم تاع لور ايبوك، يسمعوا سيغتان ميوزيك ولا يديروا واحد لي شوز تاع لي جون ولا يشطحوا دي دونس بيزار هكذا ولا حوايج. دونك pourtant je suis pas très يعني je suis pas très âgé. نتعجب نحبس ونقول qu'est-ce qu'ils sont en train de faire les jeunes هادو درك. وليدي fait des demandes ولا بنتي fait des demandes. Je me dis pourquoi tu me demandes ça? T'as pas besoin de ça. parce que وعلاه هاد انايا j'avais des besoins. J'avais des réclamations في وقتي. D'accord, كانوا محدودين عندهم واحد الحدود. J'ai pu réaliser beaucoup de choses que je voulais faire étant jeune. Alhamdoulilah, j'ai pu les réaliser. J'ai estimé que c'est bon. Alhamdoulilah. يعني راني في واحد هاد les jeunes هادو ont d'autres aspirations. ولادي عندهم d'autres aspirations. تخيلوا درك هذيك انايا، تخيلوا نعطيكم اكزومبل. انا avec mon grand-père الله يرحمه على كل حال il aurait eu بالك لاج تاع القايد ولا بلوس un petit peu plus. نقصر معاه على دي بوزوان اكطويل. نقول له ماتنون هو كان في زمانو فوالا اون فواتور يعني ديماري وتنقلوا من البوان ا للبوان بي. الحمد لله ما يحوش حاجه واحده اخرى. جات اون جينيراسيون باك ولات تحب اون فواتور كيما يقول لكم ان اوتو راديو دو لا فواتور. ومن بعد جات تجي لواحد اخر ولا يحب فواتور فيها مثلا جي بي اس فيها اون سونو. ومن بعد جات تجي لواحد اخر ولا يحب طوموبيل كونيكتي كاريمون يشوف بين سبور دون لا فواتور مثلا.
راكم فاهميني. دوك انا كنحكي لجدي نقول له انا طوموبيل ماتنون هاو لو كاي دي شارج اللي خصني انا دون اون فواتور يحبس يقول لي وعلى ها وليدي تحوس على هذا الشيء هذا كاع. الحمد لله عندك اون فواتور عندك اون كلي تحل الباب يقول لي تنقل لك من البوان ا للبوان بي. الحمد لله يقول لي حنا بكري كنا نمشوا ابي ولا كنا ما عارف بالعود ولا بلا شاعوي ولا كنا حامدين ربي. سيتادير هذا الميساج هذا حبيت نوصله لكم باللي الحل intergénérationnel il est difficile راكم فاهميني. il est très très difficile. انسان اللي بينك وبينه عندكم 5 اجيال ولا 6 اجيال ما يقدرش يجيب لك حل مودرن. ce n'est pas possible. ما نش نهضر لكم على الانستون اللي رانا فيه on a besoin de notre armée. قلت لكم هذاك هو لو سول انترلوكوتور اللي كاين القايد وليطا ماجور. بصح لازم تدخلوا في بالكم بلي ا تيرم ما يروحوش الناس هذوما on va aller de mal en pire. on va aller de mal en pire. d'accord parce que la vision تاعهم c'est la vision تاع العسكر. la vision تاع العسكر c'est quoi? c'est la soumission. c'est-à-dire tu te soumets aux ordres et aux désirs نتاع la hiérarchie تاعك بدون نقاش. ما تناقش. اسكو راكم فاهميني؟ حنا ونسبير كوا حنايا ونسبير من الاستقلال يومنا هذا ما خلاوناش نناقشوهم كسوا سياسيين كسوا عسكريين كسوا كاع لي ريجيم اللي جازوا في بلادنا. ما تقدرش تناقش تدخل الحبس. ان جورناليست يكتب حاجه يغلقوا الجورنال هذاك. تهضر حاجه زياده تولي وانتد. ناس ils étaient obligés حتى راحوا ليترونجي. d'accord c'est-à-dire juste pour leurs idées. انسان ربي سبحانه وتعالى خلقنا ما نخمموش كاع كيف اون ني با يونيفورم خاوتي. يعني الحاجه لو كا اللي راك فيه نتايا شخصيا جو مادريس aux abonnés لو مود دو في تاعك كيفاش تربيت المله تاعك ولي برينسيپ تاعك واش والديك كي طون ليغي يعني باتريمون كي طون ليغي كولتورال في راسك ما تقدرش تطبقه على انسان واحد اخر. هذا هو الميساج اللي حبيت نوصله لكم. ما تقدرش نتايا تا فيزيون دي شوز طبقها لي انا. سي ني با بوسيبل مستحيل. راكم فاهميني احبابنا؟ يعني هذا هو الميساج حبيت نوصل لكم. دونك القايد مثلا كما يقول لكم القايد صالح يفي بارتي دون جينيراسيون حضروا الكير كبروا في يعني كما يقول لكم اون طون دو غير. داكور داو استقلال داروا ثوره. يا سيدي on va pas mettre en question le sujet parce que le débat il est très très compliqué. شكون دار ثوره شكون ما دارش شكون بدا مجاهد شكون ماشي فري الله اعلم. انا شخصيا ما كنتش معاهم. حنا يا سيدي اون ديمار دو برينسيپ نقولوا الناس هادو داروا ثوره خرجوا المحتل. داكور لا ديسكورد بدات من مؤتمر صوميم. كاين مجاهدين وثوريين كبار من المؤسسين تاع الثوره الجزائريه يعني لي كيما يقول لكم الاولين لي زورغانيزاتور ils étaient d'accord ماشي كاع مي معظمهم ils étaient d'accord pour remettre le pouvoir aux civils. on remet le pouvoir, un pouvoir qui gère ou qui régit la vie civile doit être civil. راكم فاهميني؟ c'est comme si قلت لكم تحكموا un civil تعطولو il gère l'institution militaire. ce n'est pas possible. ولا تجيب عسكري il gère les institutions civiles. ce n'est pas possible. كل واحد والدومين تاعو. d'accord l'armée fonctionne d'une manière. l'état civil d'accord un état civil fonctionne d'une autre manière. voilà parce que normalement l'autre a le droit d'intervenir politiquement ولا بالidéologie تاعو ولا بالعقليه تاعو. ça marche. دوك الجماعه هادو ما تاع ليطا ماجور هادو المشايخ شيوخ ما يقدروش يجيبوا لنا حلول اتيرم. ومالوغوزمون قلت لكم ما نسبيكوليش بزاف باسكو لي ميساج كو جي اوستيل والقايد والمنجل وواحد لي تروك هكذا يا با بروبليم. نخلي الناس هادو فيه هواهم. لو 9 نهار لي دوفيس l'état d'exception sera lancé. donc automatiquement الحكم يولي للعسكر دوفيس والناس يفهموا. يجوز الموا دوت يجوز الموا سبتمبر ويجوز الموا دكتوبر ويجوز الموا نوفمبر يفهموا باللي الشعب il est de plus en plus muselé والشعب يدخل de plus en plus لديورو والحراك ينقص
والحراك راهو يفشل والارمي راهي دايه البوفوار وراهي برا داكوغ بالتخويف ولا لا بوليتيك تاع كيما يقول لكم tu bouges tu finis en prison. دوك الناس à un moment donné يخافوا يعاودوا يدخلوا au fur et à mesure يصراو حوايج اللي يجعلوا الناس تخاف encore plus. دوك الناس بالعقل ils vont réussir à éteindre la flamme تاع الحراك هذا والقايد يتربع مع ليطا ماجور ونولوا ان سيناريو à l'égyptienne راكم فاهميني ان سيناريو à l'égyptienne ونعاودوا نقصروا عليها والقايد ne vous apportera pas de solution et n'acceptera jamais d'installer un civil في البوفوار. هذه مستحيل يعني مستحيل فهموني بيان واش راني نقول لكم سي امبوسيبل. من انايا ونقولها لكم نعاود نقولها لكم vous allez le voir avec le temps مستحيل القايد يعطي لا فلومبول ان سيفيل ان بارفي سيفيل انسان تكنوقراط ولا حاجه واحده اخرى ولا منتخب ولا سكو فو فولي ويدخل الكازيرنا سي امبوسيبل مي ils peuvent pas le concevoir. هذاك الجيل اللي داروا الكيرا تاع 60 يعني تاع كيما نقول لكم تاع التحرير الجزائري ودينا الاستقلال 62 متقانعين في رسانهم بلي الجزائر تاعهم داكوغ. حنايا قال لك جبناها حنا ديجا كي تهضر معاهم يقول لك حنا جبناها حنا يعني يهضروا على الواحد اللي كانوا في الماكي واللي كانوا في الالفان قال لك حنا جبناها ستاجر الشعب انتوما ما جبتوش كنتوا في ديوركم حنا اللي خدمنا. دوك البلاد هذه inconsciemment ils pensent qu'elle leur appartient ils ont des droits في البلاد هذيك داكوغ ça marche. الواجبات حبسوا بصح ils ont des droits في البلاد هذيك. وعلاه كاين ناس يقولوا لي نو بالك هو كاسكو تي اون تران دو دير. نعطي لكم من المؤشرات على بالكم وعلاه بن صالح وعلاه بن صالح ما نحاش ولا بن صالح لو كان ينحي بن صالح vis-à-vis de l'opinion internationale ça veut dire quoi ça veut dire باللي coup d'état باسكو بن صالح راهو entre guillemets في لو droit constitutionnel الجيريا راهو في حقه عنده الحق 3 شهور يسير الجزائر داكوغ تسيير برك ما ياخذش قرارات كبار بصح يسير. هذه في القانون الجزائري c'est-à-dire l'opinion internationale l'ONU وهاد لي زورغانيزم يعسوهم يشوفوا دو الوا قال لك لوجيكمون لو شيف تاع مجلس الامه يديبلاص بوتفليقه ديميسيون سا مارش. لو كان القايد يلافي لي مويا يكلاك دي دوا يروح يجيبوه يحاوزوه ايطا ça veut dire c'est quoi ça veut dire باللي القايد صالح دار انقلاب وكي دير انقلاب يديروا لك ما داروا هو كيس سون تران دو فير في لا صومالي داكوغ. سيتادير لوبينيون انترناسيونال تبدا تكتب مقالات هيومن رايت واش يبداو يعني ينشطوا لي لوبي يبداو يخدموا لونو طاك يبداو دي ريزولوسيون يبداو مشاكل يعني دبلوماتيك دي تيرجيفيراسيون دبلوماتيك على الانترناسيونال قال لارمي الجيريان بالعنف سو ني با نورمال نانا منا وحوايج من هذا القبيل. البلاد اللي عند البلدان اللي عندهم دي زانتيغي اون الجيري يولوا يضربوا في يدقوا في كل البيبان ويدقوا طوبول يعني يديروا له واحد المشاكل كابابل ا تيرم نولوا بالك في امبارغو ولا نولوا في مشاكل واحد اخرين وين الضغط وما كيزيد من طرف الشعب باسكو الشعب امبارغو ça veut dire moins de marchandises qui rentrent plus de pénurie des choses comme ça يقول لك يعني نخلطوا له البلاد من هذا القبيل نغلقوا عليه ما يزيد يدخل السلاح ما يزيد يدخل السلعه ما يزيد يدخل والو. دونك هو واش يدير يسون مالا قال لك نخليو بن صالح لو كات n'a plus aucune prérogative politique. Ça veut dire quoi vis-à-vis de l'opinion internationale هاكم تشوفوا ها خلينا السياسيين داو البوفوار d'après la constitution algérienne. شوفوا الله غالب ما لقيناش gouvernance collégiale وما لقيناش حل تاع مصالحه وديالوغ entre les différentes factions ما تفهموش بيناتهم راكم تشوفوا. donc obligé pour la sécurité du pays l'armée des pouvoirs d'accord indéfiniment حتى يبدل لنا حل c'est-à-dire يتكوفراو من باب القانون راهم يكوفروا روحهم بن صالح من باب القانون سي ان بيون يوتيليزي جوست باش يلحقوا لهذيك لا دات فاتيديك تاع لو 9 ويدوا البوفوار النقطه للنهايه. ومن بعد البلون باين من بعد قلت لكم 3 حلول يخرج اللاعب ينحي الكومبا يقاردي الكومبا ودز معاهم اذا ما عجبكش الحال ولا يجيب لكم واحد داكوغ وهذاك الواحد من باب التزوير وصوالح منا لو كوراج دي زورن في الكازيرن منا طاك يقول لك راهو الى ايتي فوتي ميم يجو دي زورغانيزم انترناسيونال يعسو يديروا لكم واحد الاليات
باللي تفوطاو عليه ويديره لك حاكم ويقعدوا متخبيين موراه وانتم تتفرجوا لو بلو نورمال دو موند. داكور هذا هو البلان فينال، هذا هو نخليكم تزيدوا ديكوفريوه وتحققوا فيه وتدققوا فيه. نهار اللي نلحقوا لا دات دو 9 نزيد نخلي لكم مهله الجماعه هذو الحاسين الرونجاس كي يفهموا باللي باب الواد حيدراه وناس واحد اخرين زافي ريزون كونت يزون تيري لا سونيت دالارم ما يعطوا لكمش البوفوار. المنجل هذا اللي راكم تحكوا له المنجل نو فو دونغا با لي غين دو لالجيري. راكم تحلموا واذا نتوما تحبوا كيما يقول لكم لي طونك برا والارمي برا والبراجات بارتو وتبلع فمك وتسكت وتو écraser les droits تاعك بافوي. باسكو جو vous invite à taper ce que c'est un état d'exception sur Google وتلقاو واش معناتها. ça veut dire بلي ميم كاين قوانين كاين دي لوا سيفيل كي دونك لو ديتر c'est-à-dire راح ندخلوا في واحد la phase où les droits de le citoyen algérien, certains droits vont être bafoués. Beaucoup de projets vont être bloqués. يعني راح ندخلوا في la phase ماشي مليحه كاع politiquement et économiquement. D'accord. راح ندخلوا في phase ça va pas. والجيش كما قلت لكم au début de la vidéo ما يقدرش يجيب حلول اقتصاديه وسياسيه. ما كاش منها، هذه ما صراتش. D'accord. الجيش تا بوزوان دو لو بونكتويلمون دون سارتان سيتواسيون في البلدان المتقدمه غير يتريقلا هذيك لا سيتواسيون يبدا يبان الحلول يجبد روحو يعاود يدخل كازينات الحدود. نقطه النهايه. بصح مالوغوزمون تاعنا ما يقبلوهاش. الناس هادو قلت لكم عاشرت شخصيا انا كالكوزان يعني ديريكتومون كانوا في الفوازيناج تاعنا وكبرت معاهم ما يتقبلوهاش لو ديسكور تاعهم يقول لك ويت لو في كومبروند بلي حنا جبناها والجزائر تاعنا. داكور. نتوما ليميت كنتو خوانا يعني لو سيلونس تاع الشعب الجزائري اللي على حسابهم ما بارتيسيباش في لا غير دالجيري ديريكتومون سادير ما طلعش الماكي. vous étiez d'accord مع فرنسا دونك سكتوا حنا جبناها ورانا حنا نحكموا اكطويلمون اي vous avez qu'à vous taire. نقطه النهايه. ça marche حبابنا ça marche. donc الانسان لازم يفهم هذه النقطه très importante. donc قلت لكم بن صالح هذه المهمه تاعو. داكور. هذه المهمه تاعو باش يقعدوا في لا كونستيتيسيون فيزافي دو لوبينيون انترناسيونال. ابري لو 9 نشوفوا هاد الحسين الرونجاس وصحاب المنجل وهاد لي فيديو هادوما والناس اللي تنشط تقول لك المنجل يعني لو كان يروح المنجل لالجيري طيح ولا سو ني با بوسيبل. قلت لكم في الجيش تاعنا الحمد لله يا ربي عندنا اون نوفيل جينيراسيون دو كولونيل و دو جون جينيرو اكسيت هذاك ليطا ماجور العشرين صحاح اللي اوتور دو القايد يا خوتي عندهم دي كومبيتونس يحبوا البلاد تاع الصح c'est-à-dire عندهم une vision autre تاع الجيري عندهم une vision jeune parce que eux-mêmes عندهم des besoins de jeunes. d'accord. ils aspirent à une vie avec les besoins والمستلزمات تاع الشباب. c'est-à-dire هو تلقاه شاب في راسو تلقاه في عمره 47 ans 45 ans moins de 50 ans. الناس هادوما كيما يقول لكم entre guillemets ils ont évolué مع la numérisation. راكم فاهمين الناس تعرف لوتي انفورماتيك تعرف لي بوزوان يعرفوا لي زاسبيراسيون والطموح ولي غيف تاع لي جون. دونك يقدر يفهمك يقدر يجيب لك حل. و اون بليس دو سا وطنيين ويحبوا البلاد اللي تخرجوا من الاكاديميات الجزائريه سون بارفيتمون كابابل دو جيري نوتر ارمي اي اونكور ميو. باسكو فهموني حاجه ما تقدروش تدخلوها لي في راسي. هادو لي طاماجور هادو العجزه هادو الصغير فيهم عنده 75 اللي راهم مع القايد. هاد الناس تقولوا لي بلي هما اللي كيما يقول لكم اون بري لي ديسيزيون دو فير سارتان كونطرا ولا داشتي سارتان ماتيريال. دوك القايد صالح تهضر معاه تفهموا تقولوا ان طونك انا هذه ما تدخلش ما تدخلوها ليش في راسي سو ني با بوسيبل. تقولوا ان طونك فيها موتور V12 1000 chevaux et quelques multi-carburant
تحضر له كوميوتاتور، تحضر له بريسيون، تحضر له شيفو دين، تحضر له شيفو فابور، تدخل له في واحد مصالح تكنيك باليستيك، لا كاباسيتي لا كيما لو ستابيليزاتور دو تير، واحد الصوالح اكستريمون تكنيك تري تري لور، باسكو كيما نقول لكم لارمومون فيه دي تيرم تكنيك وفيه يعني كاع تكنولوجيات يزانترفيان. ما فاهم فيها ترن، ما تخش تدخلها لي. هادوما سي دي جون كولونيل، هما يروحوا يتفقدوا هاد الدوزان وهما يشريو ويقولوا ويدبروا على لي جينيرو ماجور، قال هاد الماتيريال مليح ولا ماشي مليح. ستادير ماشي القايد صالح اللي يعرف لو فونكسيونمون دان درون بلا لا جيو لوكاليزاسيون تاعو، داكور لو يعني لي سيستيم دو كوموند تاعو كي سون اكستريممون ديفلوبي اي بوسي. ما فاهم فيها الترن، على بالو بلي كاين ايكرون، كاين جويستيك، يقولوا له حضارات هاي غوش دروات هنايا وهنا التيري تعبس قفله هذه التيري بوان بار. ما فاهم في ماها والو. لي بونج بديريجي باللازير، تهضر له نتايا على لا كيما يقول لكم لا سيرفيونس ايريان، وتهضر له زوم، تهضر له ماكرو، تهضر له ميكرو. ما تدخلوش دخلوا هذه في راسه اللي يفهم هذا الشيء. دونك ما يقدرش يفهم هذا الشيء، سي با بوسيبل، باسكو هذا الشيء سي كوم سي كو مانيش عارف انايا نحكم جدي الله يرحمه لو كان جا في قيد الحياه نحلو يوتيوب ولا نحلو فيسبوك ونسيي نفهمو كومون سا فونكسيون تو سا. نقول له باللي راك هنايا قاعد دا وراك تهضر مع ناس في الجابون، تهضر مع ناس في الامريكان وتتبادلوا معلومات ويعطيك دي دوكيومون دي ليان يعني لو كان نسيي نفهمو مسكين ديجا باش يفهم ديجا لو فونكسيونمون ماشي عييني نقعد معاه بالك اون سيمين والله اعلم. D'accord, c'est extrêmement difficile. هاد الناس ne peuvent pas apporter de solution. لا للجيش الجديد اللي راح حابين نبنيوه ان شاء الله في المستقبل، ولا حلول سياسيه وثقافيه. ما يفهموا ثقافه، ما يفهموا سياسه، ما يفهموا رقمنه، ما يفهموا عولمه، ما يفهموش الغاشي هادوما اقتصاد، الاقتصاد العالمي. دونك الاقتصاد جيو كما يقول لكم كيما يقول لكم جيوغرافيكمون بارلون راهو عالمي. ستادير تقدر تخط بور فيناليزي ان برودوي اللي فيه 10 كومبوزون، بالك لي 10 كومبوزون كل واحد يجي من بلاد وكل واحد فورنيسور افيك دي نورم. كاين لي نورم اونغلو ساكسون، كاين لي نورم كيما يقول لكم فرانكوفون، كاين لي نورم جابونيز وحدهم. ستادير هاد الناس هادو ما راهمش يتماشاو مع العصر، الوقت اللي رانا فيه تو سامبلومون. داكور داروا وقتهم، خدم اللي خدم فيهم، روحوا لا روتريت، روحوا لا روتريت الله يجازيكم. داكور ها هم كيما يقول لك ميم لي زوكسيدونتو وين نحبوا يكسبلواتيو ليتر هومان حتى لاخر نقطه تاع الدم تاعو، بوساو لاج دو لا روتريت. ما كاش اللي فات لاج دو لا روتريت 70 سنه. هذه يعني ميم لي بيي لي بلوز اكستريم، certains pays les plus anglo-saxons, l'âge légal de la retraite فاقوا بلي l'être humain il faut 70 ما يقدرش يعطي واحد الاشياء. سي با بوسيبل. راكم فاهميني؟ ستادي تخيلوا البلدان يعني اللي اتودياو البشر يعني ميديكالمون بارلون بسيكولوجيكمون و نيفو كومبيتونس و كاباسيتي. قال لك البشر داروا طق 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 حساب. كاين بلدان داروا لا روتريت 60 طون، كاين بلدان داروا لا روتريت كيما حنا عندنا في الجزائر نورمالمون سي 55 طون ولا 52 طون، مانيش شايف الرقم بريسي. كاين بلدان لحقوا حتى ل 70. الجابون ما يشبه. قال لك بصح اودلا 70 يولي بنادم في غيبوبه. راكم فاهميني؟ لي ريفلكس تاعو ينقصوا، لي فاكولتي اوديتيف و لي فاكولتي فيزوال تاعو يطيحوا كاع، يولي الى دو مال ا سو كونسونطري. سيتادير هادي في البشر بنادم عنده اون كورب ديسوندونت ا بارتير دو 70 ans، يولي في مرحله الشيخوخه والعجز. راكم فاهميني خاوتي؟ سيتادير اذا راهو يمشي ويقدر ياكل ويشرب ويصلي وعقله مازالو ثابت في عقله، ديجا الحمد لله. ابعتو على روتريت. لا روتريت داكور كرسي يقعد في دارو عباده ويبروفيتي دو سو بوتي زونفون. كيفاش تفهمني انت 70 حتى ل 80 كاين 10 ans ديفيرونس. كاسكو تو فو انكور على تيت d'une armée jeune تاع 1 million d'hommes avec du matériel moderne؟ هالما ديجا هذه ديجا بروبليم. الوغ ايماجيني فو تعطوا له مصير تاع 40 مليون جزائري وبلوس 7 ملايين جزائري على ليترونجي سي سني بلوس. داكور يولي هذا الانسان راكم تقنعوني سورتو اللي عايشين في الخارج تقنعوني بلي القايد صالح يولي يضرب عليكم ديبلوماتيكمون. كونت اون افي دي بريزيدون بوكو بلو جون و دي مينيستر
des affaires étrangères beaucoup plus jeunes ما ضربوش علينا دبلوماتيكمون باش ندو حقوق هنايا ونكونوا بقدرنا وقيمتنا. كيفاش تحبوا القايد يضرب عليكم؟ سي با بوسيبل، ما يضربش عليكم على الانترناسيونال. ديجا واش غيلقى لكم حلول او ناسيونال او نيفو لوكال. داكوغ خوتي، جيسبر كو لا فيديو هادي كيما يقول لكم كاين ناس يقولوا لك تعيي في روحك، مانيش نعيي في روحي. قلت لكم الانسان لازم يتذكر، لازم يبارطاجي، لازم يليساي دابورتي دي كيما يقول لكم des éclaircissements dans la mesure du possible, chacun à son niveau. J'invite tout le monde à le faire au contraire, parce que كاين ناس غيبوبه عندهم واحد لي زوير وعندهم واحد العقليه كيما يقول لكم اوتوبيك اللي تقول لك بالك القايد هادو الوطنيه وكاع الوطنيه والقايد ما يشبه. بصح شاكان سون ايبوك خوتي، كل واحد ووقته. يقول لك ناس زمان واش كانوا يقول لك؟ قال لك اللي فاتوا وقتهم ما يطمع في وقت اخرين. راك في الثمانين روح على غوتريت، روح على غوتريت. دونك بويسك انت وطني، وراك تقول الجيش الجزائري تعرفوا بكل يعني tu le connais avec toutes ses composantes. وعلاه ما ينتقيش يا سيدي؟ نتاقي جماعه قال تشان جيبوا لي تشوف الكولونيل فلان، جيبوا لي الجنرال فلان، جيبوا لي دي جون قراو في اكاديميات كبرى وتخرجوا من في اكاديميات تاعنا. شرشا الله يبارك هاي خرجت دي جينيراسيون دوفيسيي دو فالور، ناس كبار، ناس قرات في زمان في لينيطايت، وناس صحاح تبارك الله يعني دون تو لي دومين، ويحبوا البلاد ووطنيين بالك كثر منهم. داكوغ ما عندهمش دي زانتيري على ليترونجي، ولا ولادهم عايشين في ليترونجي، ولا ولادهم قراو في ليترونجي. يعني سي عايشين في الجزائر، ياكلوا جزائري ويرقدوا جزائري. كونفوكيهم قال روح فلان نرقيك تولي ماتنو جينيرال ماجور. قال انت حبيبنا الجينيرال فلان اللي معاه في العشرين هذوك، قال سيبوا هاي الورقه تاع لا غوتريت تاعك، روح الله يسهل. يبدا يبدلهم غير بالواحد. داكو يبدا يبدلهم غير بالواحد. وفي ميزور يعطي يرقي دي جون يطلعوا، يعطي لهم الفلومبو باسكو يعرفهم شكون الفاسد وشكون الصحيح فيهم والمقي. لو كان جا وطني، انا نحكي دون لو كا وين جا ريال محب البلاد، يجي يطبع النوفال جينيراسيون ويروحوا او فيغ ميزور. ويقدر مام هذا جينيراسيون قال يا سيدي حنا درنا وعملنا ولا ما درناش ولا ما عملناش، نسيني ورقه ريبريزونطون بوليتيك وتدخل ميم يقدر يدخلها في لا كونستيتيوسيون. قال نخرجوا لا غوتريت نعطيكم الفلومبو، نقدر غير انا القايد نقعد معاكم، معليش نقعد معاكم بوغ ماسيغي بلي ما ديرولناش مشاكل وما تحاسبوناش وشارشي با لي بو ابخي. بصح هاي فوالا هاو الفلومبو تاع البلاد. ils sont parfaitement capables يعسوا الحدود ويجيريو لا سيكوريتي دو لاجيري. داكوغ بصح ما تقارديش 20 واحد معاك فايتين ال70، بدا تنقي غير بالعقل. Pour l'instant, ce travail n'est pas fait, il ne sera pas fait. السيسي كان يخطب قال لهم ما عنديش طموح. السيسي اللي يشفى الخطابات تاع السيسي. داكوغ السيسي قال لهم ما عنديش طموح، قال لهم السيسي مصر افونتو. قال لهم يعني نجيبوا مصر ونرقيو مصر، ومصر تولي المكانه تاعها تاع زمان وام الدنيا وام العالم العربي، ومنا يلوني غير. داكوغ راهي في مصر تخرج تبدل اعلام، تخرج تمانيفيستي يمسحوك. حنا اون با اريفي ا سو ستاد. داكوغ خاوتي، باش بو دي تري بيانتو ان شاء الله. راني طولت عليكم ديجا بزاف. تري بيانتو، والله يجيب الخير بلادنا ان شاء الله وللامه الاسلاميه ان شاء الله. و جو vous dis à très très bientôt et bonne journée à tout le monde.